السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل فكرة جديدة لعمل بطانية بيبي سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب تكون جميلة وتنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرة غرزتنا النهاردة أو طريقة البطانية اللي هنشغل الغرزة بتاعتها النهاردة هي معتمدة على عدد سلاسل بداية من مضاعفات رقم 2، وفي النهاية بزود سلسلة بالإضافة ل3 سلاسل ارتفاع أول غرزة، وبتكون غرزة عمود بلفة. هي بتكون شكلها سهل جدا وبسيط. احنا أول حاجة بنشتغلها السطر الأول بيكون عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، والسطر اللي بعد منه بيكون على كل الغرز غرز حشو. فكرة سهلة وبسيطة لكن بتدينا تمازج مع الألوان حلو جدا وجميل، وتداخل في الوان كتير جدا بالنسبه طبعا لشغل البيبي. وانا عارفه ان انتوا بتحبوا تدخلوا الوان كتير، وانا شخصيا بحب الالوان سواء في شغل البيبي او في شغل الكبار كمان. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين. وبالنسبه طبعا لملابس البيبي النوع ده جيد جدا، هو هيمالايا افريداي بيبي لوكس. الثلاث انواع هيمالايا افريداي بيبي لوكس هو انتي بيلينج، ما بيوبرش. عدد الامتار في البقره بيكون 250 متر. 100 جرام. بتستخدمي إبرة رقم 3.5 مليمتر، أو في التريكو بتستخدمي إبرة رقم 4 مليمتر. زي ما احنا شايفين هو بيكون أكليريك 100%، بس معالج بطريقة ان هو ما يوبرش معاكي خالص. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة طبعا بستخدم معاكم كمان إبرة رقم 3.5 مليمتر. أول حاجة بنبتدي بقى نكون مجموعة سلاسل مكونة من مضاعفات رقم 2، وبعد كده بزود سلسلة، ده للعدد اللي بشتغل عليه، وبعد كده بزود 3 سلاسل بتكون ارتفاعي الأول غرز. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بسم الله الرحمن الرحيم. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2، ارجع 1 2، وهكذا 1 2 1 2 1 2 لغاية ما اوصل لمسافة كافية للشغل. طيب كده عملنا مضاعفات رقم 2 زي ما احنا شايفين. في النهاية برتفع سلسلة اللي هي طبعا بتكون تكملة الشغل بتاعي، القاعدة للشغل، وبرتفع بعدها 3 سلاسل اللي بتكون 1 2 3، وبعدها كمان بزود سلسلة اللي هي بتكون مسافة ما بين العمود الأول والعمود اللي بروح أشتغله بعد كده. يبقى زودت سلسلة دي بتكون خاصة طبعا من مجموع غرز القاعدة. أما الثلاث سلاسل اللي بعد كده فبعتبرهم عمود، والسلسلة اللي بعدهم بعتبرها سلسلة ما بين العمود والعمود. هسيب بقى السلسلة وهسيب 3 سلاسل العمود، وهسيب كمان السلسلة اللي بعدهم. يعني سبت كام كده؟ 1 2 3 4 5، وهروح لرقم 6 وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة واحد. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. بدخل في الفراغ رقم 6 في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. كده بتكون اتكون عندي عمود سلسلة عمود. ارجع اخد سلسلة، هلف الخيط على الابرة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده، اكون عمود بلفة واحد، سلسلة، بسيب تحتها فراغ واروح اكون عمود، ولغاية نهاية السطر بشتغل سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. وما ننساش ان السلسلة اللي باخدها فوق بسيب تحتها فراغ من تحت. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بيكون السطر معايا بالشكل دوت. العمود اللي اشتغلته باخد بعد منه سلسلة، بسيب تحتها فراغ وبروح لاخر فراغ بلف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين باللون الابيض. هبتدي بقى الحلقتين الباقيين بلف الخيط زي ما احنا شايفين حلقة على الهواء، واقفلهم عقد البداية، واسحب اللون الجديد، الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده. طيب انا بشتغل السطر دوت باللون الاورنج، وارجع تاني اسحب اللون الابيض. معنى كده ان انا محتاجة اخده معايا من الجهة دي. يعني هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو والف شغل الناحية التانية. هسحب معايا بقى زي ما احنا شايفين، لفيت كده، هسحب من الوش كده الخيوط. عندي حرف الفي فوق كل غرزة، بسحب معايا كمان الخيوط جنب حرف الفي بالظبط. اول غرزة بدخل وبخلي معايا اطراف الخيوط كلها اللي بسحبها معايا الجهة التانية،
واسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منه بغرزة حشو. فوق السلسلة كمان بيكون عندي حلقة، بدخل بقى تحت السلسلة، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين كده، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. وكل غرزة تقابلني بدخل فوقيها اشغل غرزة حشو واحدة. فوق العمود بدخل غرزة حشو، فوق السلسلة ادخل غرزة حشو، وكل السطر بتاعي بيكون غرز حشو، ما باخدش سلاسل، ما باخدش اي مسافات. فوق كل غرزة بشتغل غرزة حشو سواء السلسلة او العمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر اخر غرزة بنشتغلها، انا اشتغلت حشو فوق السلسلة، وفي اخر غرزة موجودة عندي بدخل اسحب الخيط واخرج، هسيب اللون الاورنج وبعد كده هبتدي اسحب اللون الابيض من مكان اللون الاورنج زي ما احنا شايفين من الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. السطر ده برتفع 1 2 3 4 وبلف شغل الناحية التانية. اعتبرت الاربع سلاسل دول عبارة عن ايه؟ اول 3 سلاسل عمود، وسلسلة بتكون مسافة بين العمود الاول والتاني، وكل عمود بيكون فوق العمود اللي كان تحت في السطر الاول. هلف الخيط على الابرة، هسيب طبعا اشتغلت في الفراغ الاول السلاسل وبعد كده الفراغ التاني هسيبه، هروح للفراغ التالت مش هشتغل بقى فوق غرزة الحشو نفسها، هنزل للمكان اللي كنت بشتغل فيه العمود نفسه واسحب الخيط واخرج واكمل عمود بلفة زي ما انا كنت بشتغل. بس اشتغلته فين يا بنات؟ اشتغلته تحت في الفراغ اللي فوق اللون الابيض، تمام، مش فوق اللون الاورنج. سلسلة، هلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ وبروح للفراغ اللي بعده، مش هشتغل تحت حرف الفي لون الاورنج، لا هنزل تاني في نفس الفراغ اللي انا كنت شغالة فيه اللون الاورنج البرتقالي، واسحب الخيط واخرج واشتغل العمود زي ما انا كنت بشتغل بالشكل ده يا بنات زي ما احنا شايفين. تمام، سلسلة، هسيب فراغ واروح هنا بقى، بس مش هشتغل فوق، هشتغل تحت عمود بلفة واحد، يعني عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، بس مع اختلاف فكرة بسيطة. من ابسط الغرز ممكن نكون بطانية بيبي او مفرش سرير او شال مستطيل او كوفية في منتهى الجمال والروعة والشياكة، بتكون من الناحيتين دبل فيس زي ما احنا شايفين، بتشوفيها من الوشين ليها شكل جميل جدا ومميز، بالرغم او مع انها غرزة سهلة جدا وبسيطة، لكن الفكرة جديدة وحديثة جدا. بسيب فراغ بروح للفراغ اللي بعده، ما بشتغلش فوق، بسيب فوق بنزل اشتغل تحت، وبكمل بنفس الطريقة. السطر اللي جاي كله بيكون تكرار للسطر رقم 2، حشو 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 على كل الغرز اللي بتقابلني، والسطر اللي بعده بيكون تكرار للسطر اللي احنا بنشتغله ده يا بنات. سلسلة عمود، بس خلاص عرفنا بقى مكان العمود بيكون فين. هكمل السطر دوت وهرتفع كمان سطر اللي بعده، هرجع لكم نشتغلوا مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين قد ايه الغرزة جميلة، انا حباها جدا وان شاء الله انتوا كمان تحبوها. انا عندي ده اخر عمود هرجع اشتغله معاكم كله. اخر غرزة يا بنات مفيش مشكلة ان نشتغلها فوق غرزة الحشو نفسها، ولو حابين تشتغلوها نفس الفراغ مفيش اي مشكلة، فوق او تحت مفيش مشكلة. الف الخيط واخرج من حلقتين، بس انا طبعا شايفة ان انا ايه عشان اثبتها في المكان ده هشتغل فوق غرزة الحشو نفسها. هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هلف الخيط اللون الجديد واسحبه من الحلقتين الباقيين عندي. هرتفع 1 2 عفوا واحدة بس يا بنات، سلسلة واحدة، والف شغل الناحية التانية. هسحب بقى طرف خيط البداية مع الخيط الابيض تاني، لاني دايما بسحب الابيض من الجهة التانية. فوق اول فراغ بدخل وباخد معايا طرفين الخيط وبشتغل غرزة حشو، فوق السلسلة حشو، فوق العمود حشو، وهكذا حتى أصل إلى نهاية السطر. في نهاية السطر آخر غرزتين عندي فوق غرزة الحشو دي بشتغل، غرزة السلسلة بشتغل حشو، وفوق آخر غرزة سلسلة بدخل أشتغل حشو، وأسيب بقى الخيط اللي هو ده الأخضر وأرجع تاني أسحب اللون الأبيض. الخيوط يا بنات المفروض انك بتسحبيها معاكي للجهة التانية، لان لما بشتغل الابيض بيوصل للمكان ده، لكن بسحب اللون التاني من المكان ده، دايما المكان اللون التاني بسحبه من على اليمين مش من على اليسار. ناخد بالنا من النقطة دي، واحنا طبعا عرفنا ازاي بنسحب الخيوط معانا واحنا شغالين. 1 2 3 4 وبعتبرهم عمود وسلسلة.
هلف الخيط على الابره. اشتغلت خلاص كده فوق الفراغ الاول، والفراغ التاني بسيبه لانه مسافه تحت السلسله. الفراغ رقم 3 بسيب غرزه الحشو نفسها وانزل للعمود اللي تحتها، المكان اللي انا اشتغلت فيه السطر اللي فات هو بشغل فوقيه تاني غرزه عمود بلفه واحد، سلسله، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده، انزل لتحت في الفراغ اللي عند العمود اللي اشتغلت فيه واشتغل فوقيه تاني مره عمود بلفه واحد، سلسله، بسيب سلسلة وبروح للفراغ اشتغل عمود، وهكذا. حبيت بس ان احنا نشتغل مع بعض اكتر من سطر، لكن هي الفكرة واضحة وسهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين. بكرر بقى مع تداخل كل الالوان اللي انت حباها. لو بتشغلي بطانية بيبي ممكن تشغليها ببقايا الخيوط المتوفرة عندك. كل اللي بتحتاجيه بس للقاعدة هو بيكون حوالي شلتين او 3 هما اللي بتشغلي، لا 3 شلات يا بنات، لان بطانية البيبي بتاخد نقول 5 شلات. لو غرزة سميكة يعني ممكن بطانية البيبي من الغرزة دي هتاخد معاكي 4 شلات او 4 شلات ونص. يعني هي برضك بتشتري ال5. هنجيب من الالوان بقرتين، وهنجيب 3 بقرات باللون الاساسي اللي هو معايا هنا النهارده اللون الابيض. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا لا ينسى امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد، عشان في بنات كتير بيقولوا يا رندا مش بيوصل لنا اشعارات الفيديوهات. يا بنات دوسوا عند مكان الجرس اللي في الشاشة فوق، هتلاقي مكتوب عندكم 3 اماكن، اختاروا الاول اللي هي طبعا بتكون كل الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.